الخميس سقوط أمطار على السواحل الشمالية والوجه البحري والقاهرة. صرح الدكتور أشرف صابر زكي القائم بأعمال رئيس الهيئة العامة للأرصاد الجوية بأنه من المنتظر أن تتعرض البلاد لحالة من عدم الاستقرار في الأحوال الجوية بدءا من يوم الأربعاء، مشيرا إلى ظهور السحب المنخفضة والمتوسطة يصاحبها سقوط الأمطار متوسطة الشدة على السواحل الشمالية الغربية وجنوب سلاسل جبال البحر الأحمر، وقد تمتد إلى مناطق من جنوب الصعيد. وأضافت الأرصاد في بيان لها اليوم الاثنين أنه من المتوقع أن تمتد هذه الأمطار يوم الخميس المقبل لتشمل أغلب السواحل الشمالية والوجه البحري والقاهرة، وتكون غزيرة ورعدية أحيانا، وقد تصل إلى السيول على مناطق من جنوب سيناء وسلاسل جبال البحر الأحمر. وأنه من المتوقع اعتبارا من يوم الجمعة المقبل أن تخف حدة حالة عدم الاستقرار، مع استمرار فرص سقوط الأمطار المتوسطة على مناطق من شمال البلاد وسيناء وسلاسل جبال البحر الأحمر، لافتة لأنه يصاحب ذلك انخفاض في درجات الحرارة على شمال البلاد بقيم تتراوح من 4 إلى 5 درجات لتعود إلى المعدل الطبيعي، ليسود طقس معتدل نهارا مائل للبرودة ليلا. ووجهت نصيحة إلى المسافرين بضرورة القيادة بهدوء على الطرق السريعة من أجل التحكم في عجلة القيادة ومنعا للانزلاق. من فضلكم اشتركوا في القناة مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. شكرا.